جوزي. ها؟ جوزي. اليوم حسوي لك اوزي على عناد هذاك الناس. رمضان كل شيء ما سويت لي، قاعد حظك. ليه؟ لا قوزي ولا فشافيش. ترى بالمناسبة ياسر يحب الفشافيش. باكر اسوي لك فشافيش. متواضع يدور فشافيش وانت تدور قوزي. يابا تعالوا ويانا خلينا نسوي لكم القوزي. نزرفها همات، نخلي الثوم وهمات حتى يكون اسرع بالاستاو ويتستو من كل الجهات. خلي الثوم عضلة انطيني. نسوي الصلصه، نخلي اول شيء مي اللحم. مي اللحم خلينا مي اللحم، دارسين، كمون، هيل مطحون ما نكثر حتى لا يمرمر، قرنفل شوية، حامض نمو حامض fresh. نخلي الكجب، نخلي معجون، والملح. بس احنا خلينا ملح هنا ونخلي شوية ملح على البيت اللحم. بعد ما خلينا المكونات نخلط الصلصه، وخلطنا المكونات، وبعدها نمطر البيت اللحم. نغلفها بالسيليفون الحراري. وين نوديها عضلة؟ للطباخ. نوديها للطباخ، عضلة ابو الفشافيش. وش قد يقرا؟ يقرا 200 درجه الحرارة بالفرن. افتح الباب ابويا، يلا افتح الباب. ننتظر 4 ساعات وشوفوا لحم الديرة، لحم الهرفي شلون حيطلع سالم دعبول. يلا هلا هلا هلا، اجى البيت اللحم. شلون ريحه؟ شلون الريحة هاي؟ خبر ريحتي. نشهد الزبائن اخر ميز، نقول له شنو الريحة؟ يقول لك هاي الريحة غريبة عجيبة. هاي الخبرة ال 50 سنة 60 سنة صارنا يلعب جهال بس نصور، اذا مو بصمة نعزل نقعد بالبيت. باوع يا بابا على البيت اللحم. بعد ما اتحمل انا، بعد ما اتحمل لازم، بعد ما اتحمل. يبو على هالريحه. شنو هاي؟ هذا موال، هاي هذا موال يابا. نصب التمن، هذا التمن بالدهن الحر والهيل والزعفران، ومو بس الزعفران، مي الزعفران همات. اشتمل الدهن الحر. نوخر هذا العظم ها عيني، ونشيل البيت اللحم. هذا عظم الدوش، باع العظم الدوش، هذا عظم الدوش. باع شوفوا شوفوا العظم شلون ينكسر ياسر. باع حلقوم استاذي، حلقوم والله. نمطرها لين ياسر يقول لك العين تاكل، العين تاكل قبل الحلق ياسر. ايوه والله استاذ. عيوني شوفها للحلقوم، شوفها للحلقوم يابا، شوفها للحلقوم. انا بعد ما اتحمل ياسر، ياسر بعد ما اتحمل. هاي تدفن وخرها على صفحة. ها عيني يابا بس دقيقة رحمه لوالديكم جيبوا لي كرسي، انا بعد ما اقدر ولا اخذها بالصاله واكل هناك، ما اقدر هنا أنا اكل. يلا اقعد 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 على نمطرها يابا. قعدوا يا معودين بدون حكي زايد. يلا حبيبي يلا. شوفوا الاستاو، شوفوا اللحم الهرفي، شوفوا اللحم الديرة، بس شوفوا هذا اللحم مال اهلنا. رغم هسه انقرض قليل من عنده، كله اكثر بروتينات وفيتامينات، الطلي خلال شهرين 3 يصير عجل. لا هذا بدون بروتينات وفيتامينات. والجاي سالم دعبول يعرف انا شنو قصدي. بس باوع هاك اكل حبيبي اكل. تدري انا من انزل هاي الفيديوهات قبل الفطور انا ما اطق ما اطق. اعرف شلون. شوفها شلونها يابا، شبس هذا شبس. صدق عاشت ايدك. وشوف المظهر، وشوف هاي المظهر طبيعي يعني شنو؟ حلقوم، حلقوم السالي. خبر قول ياسر حبيبي. انا ادري بيك تحب الزند. هاك. ويلي. تاكل. هاك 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 هاك. الله الشم خبر. وتحياتي لكم وسهمكم العافية، وسووا هاي الطريقة مال سالم دعبول وحتقولوا لي عاشت ايدك مضبوط ورحم الله والديك.